بسم الله الرحمن الرحيم. أدعية لشفاء المريض. اذهب البأس، اللهم اذهب البأس رب الناس، بيدك الشفاء ولا كاشف له إلا أنت يا رب العالمين. اللهم لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله العلي العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم اذهب البأس رب الناس، اشفي أنت وأنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. اذهب البأس رب الناس، بيدك الشفاء لا كاشف له إلا أنت يا رب العالمين. اللهم اشفي شفاء ليس بعده سقم أبدا. اللهم خذ بيدي، اللهم احرسه بعينك التي لا تنام، واكفه بركنك الذي لا يرام، واحفظه بعزك الذي لا يدام، واكلأه في الليل والنهار، وارحمه بقدرتك عليه. أنت ثقته ورقاؤه، يا كاشف الهم، يا مفرج الكرب، يا مجيب دعوة المضطرين. اللهم ألبسه الصحة والعافية عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم اشفه. إني أسألك من عظيم لطفك وكرمك وسترك الجميل أن تشفيه وتمده بالصحة. الصحة والعافية. لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، إنك على كل شيء قدير. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، وهو للحمد أهل، وهو على كل شيء قدير. وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم يا سامع دعاء العبد إذا دعاك، يا شافي المريض بقدرتك، اللهم اشفه شفاء لا يغادر سقما. اللهم ألبسه لباس الصحة والعافية يا رب العالمين. اللهم إني أسألك من عظيم لطفك وكرمك وسترك الجميل أن تشفيه وتمده بالصحة والعافية. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى وبرحمتك التي وسعت كل شيء أن تمن علينا بالشفاء العاجل، ولا تدع فينا جرحا إلا داويته، ولا ألما إلا سكنته، ولا مرضا إلا شفيته. وألبسنا ثوب الصحة والعافية عاجلا غير آجل، وشافنا وعافنا، واعف عنا واشملنا بعطفك ومغفرتك، وتولنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكفيه بركنك الذي لا يرام، واحفظه بعزك الذي لا يدام، واكلأه في الليل والنهار. وفي النهار اللهم لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، إنك على كل شيء قدير. رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفسه وهمزه. اللهم إنا نسألك بكل اسم لك أن تشفيه يا إلهي. اسمك شفائي، وذكرك ودوائي، وقربك رجائي، وحبك مأنسي، ورحمتك طبيبي ومعيني في الدنيا والآخرة، وإنك أنت المعطي العليم الحكيم. يا مفرج الكرب، يا مجيب دعوة المضطرين. اللهم ألبس كل مريض ثوب الصحة والعافية عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم اشفه. اللهم آمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم بعدد من سجد وشكر نسألك أن تشفي كل مريض شفاء لا يغادر سقما، وتعوضهم خيرا من كل لحظة وجع وألم. اللهم رد كل مريض إلى أهله سالما معافى من كل أذى.
أو ضر. اللهم يا سامع دعاء العبد إذا دعاك، يا شافي المريض بقدرتك، اللهم اشفيه شفاء لا يغادر سقما، اللهم ألبسه لباس الصحة والعافية يا رب العالمين. أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاورهن بر ولا فاجر، من شر ما خلق وزرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما زرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس أو عين حاسد، الله يشفيك. بسم الله أرقيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. بسم الله، أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاسر. أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاورهن بر بر ولا فاجر، من شر ما خلق وزرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما زرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارق يطرق بخير يا رحمن. اللهم يا مسهل الشديد وملين الحديد، ويا منجز الوعيد، ويا من هو كل يوم في أمر جديد، أخرج مرضانا ومرضى المسلمين من حلق الضيق إلى أوسع الطريق، بك ندفع ما لا يطيق، فاللهم ادفع عن المسلمين ما لا يطيقون، واغفر لهم ما لا يعلمون، واشفهم شفاء لا يغادر سقما يا رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، وهو للحمد أهل، وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اشفه، اللهم اشفه، اللهم اشفه، اللهم آمين. يا الله يا رحمن، اللهم اكفيه بركنك الذي لا يرام، واحفظه بعزك الذي لا يضام، واكلأه في الليل وفي النهار، وارحمه بقدرتك عليه، أنت ثقته ورجاؤه، يا كاشف الهم، يا مفرج الكرب، يا مجيب دعوة المضطرين. اللهم يا من تعيد المريض لصحته وتستجيب دعاء البائس، اللهم إنا نسألك بكل اسم لك أن تشفيه. اللهم إنا نسألك باسمك الشافي أن تعفو عنه وتشفيه. اللهم لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، إنك على كل شيء قدير. اللهم نسألك بصفاتك العلى التي لا يقدر أحد على وصفها، وبأسمائك الحسنى التي لا يقدر أحد أن يحصيها، وأسألك بذاتك الجليلة ووجهك الكريم أن تشفيه وتعافيه بحولك وقوتك يا أرحم الراحمين، يا مجيب دعوة السائلين. اللهم يا من تعيد للمريض صحته، ويا من تستجيب دعاء البائس الضعيف، أسألك أن تشفيه وتلطف بجسده وتكتب له الشفاء العاجل يا أكرم الأكرمين. اللهم نسألك بصفاتك العليا التي لا يقدر أحد على وصفها
وبأسمائك الحسنى التي لا يقدر أحد أن يحصيها، وأسألك بذاتك الجليلة ووجهك الكريم أن تشفيه وتعافيه بحولك وقوتك. اللهم يا سامع دعاء العبد إذا دعاك، يا شافي المريض بقدرتك، اللهم اشفيه شفاء لا يغادر سقما، اللهم البسه لباس الصحة والعافية يا رب العالمين. اللهم إني أسألك من عظيم لطفك وكرمك وسترك الجميل أن تشفيه وتمده بالصحة والعافية، اللهم البسه ثوب الصحة والعافية عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم اشفي، اللهم اشفي مريضنا وأتمم له، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك إلا عافاه الله من ذلك المرض. أسأل الله العظيم أن يشفيك إلا عافاه الله من ذلك المرض. اذهب البأس رب الناس، اذهب البأس رب الناس، بيدك الشفاء ولا كاشف له إلا أنت يا رب العالمين. اللهم لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله العلي العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إلهي أذهب البأس رب الناس، اشفي وأنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. اذهب البأس رب الناس، بيدك الشفاء لا كاشف له إلا أنت يا رب العالمين. اللهم اشفي شفاء ليس بعده سقم أبدا. اللهم خذ بيده، اللهم احرسه بعينك التي لا تنام، واكفه بركنك الذي لا يرام، واحفظه بعزك الذي لا يضام، واكلأه في الليل والنهار، وارحمه بقدرتك عليه. أنت ثقته ورجاؤه، يا كاشف الهم، يا مفرج الكرب، يا مجيب دعوة المضطرين. اللهم ألبسه الصحة والعافية عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم اشفيه. اللهم إنا نسألك من عظيم لطفك وكرمك وسترك الجميل أن تشفيه وتمده بالصحة والعافية، لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك، إنك على كل شيء قدير. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، وهو للحمد أهل، وهو على كل شيء قدير، وسبحان الله ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم يا سامع دعاء العبد إذا دعاك، يا شافي المريض بقدرتك، اللهم اشفيه شفاء لا يغادر سقما، اللهم ألبسه لباس الصحة والعافية يا رب العالمين. اللهم إني أسألك من عظيم لطفك وكرمك وسترك الجميل أن تشفيه وتمده بالصحة والعافية. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى وبرحمتك التي وسعت كل شيء أن تمن علينا بالشفاء العاجل، ولا تدع فينا جرحا إلا دويته، ولا ألما إلا سكنته، ولا مرضا إلا شفيته، وألبسنا ثواب الصحة والعافية غير آجل، واشفنا وعافنا واعف عنا واشملنا بعطفك ومغفرتك وتولنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم اكفيه بركنك الذي لا يرام، واحفظه بعزك الذي لا يضام، واكلأه في الليل وفي النهار. الله لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، إنك على كل شيء قدير. رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من نفخه ونفثه وهمزه. اللهم إنا نسألك بكل اسم لك أن تشفيه يا إلهي. اسمك شفائي، وذكرك دوائي، وقربك رجائي، وحبك مؤنسي، ورحمتك طبيبي ومعيني في الدنيا والآخرة، وإنك أنت المعطي العليم الحكيم. يا مفرج القرب، يا مجيب دعوة المضطرين، اللهم ألبس كل مريض ثوب الصحة والعافية عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم اشفيه، اللهم اشفيه، اللهم اشفيه، اللهم آمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم بعدد من سجد وشكر نسألك أن تشفي كل مريض شفاء لا يغادر سقما، وتعودهم خيرا من كل لحظة وجع وألم. اللهم رد كل مريض إلى أهله سالما معافا من كل أذى أو ضر. اللهم يا سامع دعاء العبد إذا دعاك، يا شافي المريض بقدرتك، اللهم اشفيه شفاء لا يغادر سقما. اللهم ألبسه لباس الصحة والعافية يا رب العالمين. أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاورهن بر ولا فاجر، من شر ما خلق وزرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما زرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يترك بخير يا رحمن. اللهم يا مسهل الشديد وملين الحديد، ويا منجز الوعيد، ويا من هو كل يوم في أمر جديد، أخرج مرضانا ومرضى المسلمين من حلق الضيق إلى أوسع الطريق، بك ندفع ما لا نطيق. فاللهم ادفع عن المسلمين ما لا يطيقون، واغفر لهم ما لا يعلمون، واشفهم شفاء لا يغادر سقما يا رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله العلي العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، وهو الحمد وهو للحمد أهل، وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اشفيه، اللهم اشفيه، اللهم آمين. يا الله يا رحمن يا رحيم، اكفيه بركنك الذي لا يرام، واحفظه بعزك الذي لا يضام، واكلأه في الليل وفي النهار، وارحمه بقدرتك عليه. أنت ثقته ورجاؤه، يا كاشف الهم، يا مفرج القرب، يا مجيب دعوة المضطرين. اللهم يا من تعيد المريض لصحته وتستجيب دعاء البائس، اللهم إنا نسألك بكل اسم لك أن تشفيه. اللهم إذا إنا نسألك باسمك الشافي
أن تعفو عنه وتشفيه. اللهم لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك، إنك على كل شيء قدير. اللهم نسألك بصفاتك العليا التي لا يقدر أحد على وصفها، وبأسمائك الحسنى التي لا يقدر أحد أن يحصيها، وأسألك بذاتك الجليلة ووجهك الكريم أن تشفيه وتعافيه بحولك وقوتك يا أرحم الراحمين، يا مجيب دعوة السائلين. اللهم يا من تعيد للمريض صحته، ويا من تستجيب دعاء البائس الضعيف، أسألك أن تشفيه وتلطف بجسده وتكتب له الشفاء العاجل يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك بصفاتك العليا التي لا يقدر أحد على وصفها، وبأسمائك الحسنى التي لا يقدر أحد أن يحصيها، وأسألك بذاتك الجليلة ووجهك الكريم أن تشفيه وتعافيه بحولك وقوتك. اللهم يا سامع دعاء العبد إذا دعاك، يا شافي المريض بقدرتك، اللهم اشفيه شفاء لا يغادر سقما، اللهم ألبسه لباس الصحة والعافية يا رب العالمين. اللهم إني أسألك من عظيم لطفك وكرمك وسترك الجميل أن تشفيه وتمده بالصحة والعافية، اللهم ألبسه ثوب الصحة والعافية عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. أذهب البأس رب الناس واشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. بسم الله بسم الله، تربة أرضنا بريقه بعضنا يشفي سقيمنا بإذن الله. اللهم أني أعوذ بك من البرص والجنون والجزام وسيء الأسقام. إلهي أذهب البأس رب الناس، يا رب اشفي وأنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. يا رب اذهب البأس رب الناس، بيدك الشفاء لا كاشف له إلا أنت يا رب العالمين. اللهم إني أسألك من عظيم لطفك وكرمك وسترك الجميل أن تشفيه وتمده بالصحة والعافية، لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشفي الغالي شفاء عاجلا لا يغادر سقما. اللهم إني أستودعك إياه، فاحفظه وديعتك، فاحفظ وديعتك يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم يا سامع دعاء العبد إذا دعاك، يا شافي المريض بقدرتك، اللهم اشفي شفاء اشفيه شفاء لا يغادر سقما. اللهم ألبسه لباس الصحة والعافية يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم إني وضعت مريضي في ودائعك يا الله، ودائعك لا تضيع أبدا. اللهم اشفيه شفاء لا يغادر سقما يا رب العالمين يا أرحم الراحمين، إنك على كل شيء قدير، فاشفيه وتولى وارحم ضعفه وعافيه يا رب العالمين. اللهم إني نسألك بكل اسم لك أن تشفيه يا رب العالمين يا أرحم الراحمين، أنت أكرم الأكرمين وأنت على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك من عظيم لطفك وكرمك وسترك الجميل أن تشفيه وتمده بالصحة والعافية. اللهم اشفيه بذكر
اشفي مريضي واغرس في نبضاته راحة وفي جسمه عافية. لا تفارقه يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، أنت الأكرم الأكرمين وأنت على كل شيء قدير. اللهم رب الناس، اللهم رب الناس، مذهب البأس اشفه أنت الشافي، لا شفاء إلا أنت يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين، إنك على كل شيء قدير. يا رب يا رب قد مس مريضي الضر وأنت أرحم الراحمين، اللهم اشفه واعف عنه واجعل مرضه في ميزان حسناتي برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. فاستجب يا رب، فاستجب يا رب، فاستجب يا رب. اللهم اشفيه شفاء ليس بعده سقم أبدا. اللهم خذ بيده، اللهم احرسه بعينك التي لا تنام، واكفه بركنك الذي لا يرام، واحفظه بعزك الذي لا يضام، واكلأه في الليل وفي النهار يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى وبرحمتك التي وسعت كل شيء أن تمن علينا بالشفاء العاجل، وأن لا تدع فينا جرحا إلا داويته، ولا ألما إلا سكنته، ولا مرضا إلا شفيته، وألبسنا ثوب الصحة والعافية عاجلا غير آجل، وشافنا وعافنا، واعف عنا واشملنا بعطفك ومغفرتك، وتولنا برحمتك يا أرحم الراحمين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك وسائر مرضى المسلمين. اللهم ألبسه ثوب الصحة والعافية عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم اشفيه، اللهم اشفيه، اللهم اشفيه، اللهم آمين. اللهم يا رب العالمين، اللهم يا رب اشفيه وطهر جسده من كل ألم وتعب. اللهم أنت الشافي المعافي، اللهم اشفيه، اللهم اجعله، اجعل جسده صابرا على البلاء. اللهم أنت أعلم بحالي مني ومن الأطباء، لجأت إليك يا مجيب الدعاء، ربي احفظه وعافيه يا رحيم رب يا رب العالمين، من للضعيف غير من للضعيف غيرك، فتولى وارحم ضعفه وشافيه وعافيه، اعف عنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بكل اسم لك أن تشفيه. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك ويشفي مرضى المسلمين. اللهم فارج الهم وكاشف الغم، مذهب الحزن، اكشف اللهم عنا همنا وغمنا، واذهب عنا حزننا يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشفي كل من شكى ألما، وخفف من بكى حزنا، ربي أرح ثم هون على كل نفس لا يعلم بوجعها إلا أنت يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم فرج همنا ونفس كربنا واشفي مرضانا يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا ملجأ، لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك، إنك على كل شيء قدير. ربي قد مسه الضر وأنت أرحم الراحمين. ربي ربي بك تطيب الخواطر ومن عندك تتحقق الأمنيات. اللهم اشفيه شفاءً عاجلاً، وكن له سنداً وجابراً ومعيناً يا رب العالمين. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض، كما رحمتك في السماء اجعل رحمتك في الأرض، واشفي شفاء لا يغادر سقما. اللهم من على هذا الوجع فيبرأ يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشفيه واشفي كل من أتعبه مرضه وتأخر شفاؤه، وأنت وحدك عونه وشفاؤه. اللهم لا شافي إلا أنت سبحانك. أسأل اللهم أن تشفيه، لا در إلا درك، ولا نفع إلا نفعك، ولا ابتلاء إلا ابتلاءك، ولا معافاة إلا معافاتك.
أنت الحي القيوم يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا أرحم الراحمين، يا من أنت ألطف من أم على ابنها، ألطف بمن أنهكه المرض وترفق به يا رب العالمين. اللهم اشفي مرضانا ومرضى المسلمين شفاء لا يغادر سقما. اللهم يا من تعيد المريض لصحته وتستجيب دعاء البائس، اشفي كل مريض. اللهم شافي أجساد زبلت وأهلكها المرض، إنك أنت الشافي المعافي يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا مسهل الشديد ويا ملين الحديد ويا منجس الوعيد، أخرج مرضانا ومرضى المسلمين من حلق الضيق إلى أوسع الطريق، بك أدفع عن المسلمين ما لا يطيقون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك بصفاتك العلى، اللهم إنا نسألك بصفاتك العليا التي لا يقدر أحد على وصفها، وبأسمائك الحسنى التي لا يقدر أحد أن يحصيها، وأسألك بذاتك الجليلة ووجهك الكريم أن تشفي كل مريض وتعافيه بحولك وقوتك. أفوض أمري إلى الله، والله بصير بالعباد، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا مفرج الكرب يا مجيب دعوة المضطرين، اللهم ألبس كل مريض ثوب الصحة والعافية عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم اشفيه، اللهم اشفيه، اللهم اشفيه، اللهم آمين. اللهم ارزقه مع كل خفقة قلب وطرفة عين فرجا ومخرجا وشفاء وعفوا وأمنا وإيمانا. اللهم يا سامع كل شكوى، ويا شاهد كل نجوى، ويا عالم كل خفية، ويا كاشف كل كربة وبلية، ويا منجي نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ومحمد عليهم السلام، أدعوك يا إلهي دعاء من اشتدت به فاقته وضعفت قوته وقلت حيلته، دعاء الغريق الملهوف المكروب المشغوف الذي لا يجد كشف ما نزل به إلا منك، لا إله إلا أنت. فارحمنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا من يعيد المريض لصحته، ويا من يستجيب دعاء البائس الضعيف، اشفيه واشفي كل مريض شفاء لا يغادر سقما، وابعد عنهم كل ألم يا رب. اللهم عجز عنه الأطباء فأنت لا يعجز عن شيء، فأنت لا يعجزك شيء. اللهم اشفيه وأرح قلبه يا الله يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين، ارحمه بقدرتك عليه. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اذهب البأس رب الناس واشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. إلهي اذهب البأس رب الناس، يا رب اشفي، اشفي وانت الشافي، لا شفاء الا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. يا رب اذهب البأس رب الناس، بيدك الشفاء، لا كاشف له الا انت يا رب العالمين. اللهم اني اسالك من عظيم لطفك وكرمك وسترك الجميل ان تشفيه وتمده بالصحه والعافيه، لا منجا
لا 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 ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. إنك على كل شيء قدير. لا بأس، لا بأس، طهور إن شاء الله.